لهنا وانتهت، لو رحت وصلوا له لا يحكي علينا عيب قلوا له، ولو كلش طبيعي بالظهر يحجون من يمتى الذكورة تحب الفحولة. يذمون الكلب بعض البشر مرات، ولكن بالحقيقة فدوة يرحوله. ما ياكل ببيته ويسب راعي البيت، ما سوى الافعال الماهي معقولة. عشنا بمجتمع تنوكل من الدور، العياذ بالله عندهم غيب تكسوله. طحنا بناس ابتلانا الله ببشر، بس تختلف وياه تلقى اسرارك بكل حلق مقيوله. لو يحكي الصدق ما تزعل وتختاض، بس المشكلة بزينك يحط لوله. طحنا بناس مدري شلون مخلوقين، واحدهم هضيم انسان يصيحوله. تخيل عزمهم عده وقت العوز، وتراك بنيته سواهن غدا الذوله. بعد شفهم دسم ما غسلوا من الزاد، وبس اندار وجهه غيبه طاحوله. مو شغلة مدح، بس لك الخبزة وياي ما عرف الطبية مذاك لو ذوله. كفيلات المواقف بالزلم والصيت، ما ينحسب زلمة بشاربه وطوله. علاقات البشر بيها كسباير صار، حسب شدة الموقف يبغي مفعوله. الجيبه بيدسم يبشر بفزعة ناس، على أبسط أشياء تشوف فزعوله. وما طوله غني يلمع لو أنه غراب، لو غنى تشوف الناس صفقوله. وهي المشكلة يعرف بروحه غراب، بس صدق بروحه من اللي يطبلوله. وشنه الفايدة بلبل وفارغ جيب، لو يشلع لسانه ما يشهدوله. اش ما يصعد حجارة وتنشمر لي فوق، يرد للقاع بس شوية صبروا له، يرد للقاع بس شوية صبروا له.